السلام عليكم الخوت. اليوم جينا ان شاء الله في واحد الفيديو جديد باش نشوفوا ان شاء الله كيفاش الانسان يشوف الفرق ما بين ال original وال copie ديال ال Jordan 1، وكيفاش بنادم يقلبها باش ما يتزربش، لان كثير ال copie هاد بزاف. تشوف فيديوهات فيهم بزاف ديال سميتو تيبانو من بعيد بانهم راه fake. دابا جينا اليوم بواحد سميتو special edition pistachio frost. هذه special edition، فاش تشوف فيها هذه SE راه تكون special edition، ولكن في التقلاب ديالها تيكون تقريبا بحال الاخرى. شنو هي special edition؟ هو تيكون عندها واحد ال matériel spécial على الاخرين، وتيكون فيها الوان ماشي spécial، ماشي بحال الاحمر والابيض ولا الاحمر والكحل، تيكونوا مختلفين شويه. هذا هو سميتو كاين ديال ال pistache بحال هكا في الموف. المهم كيفاش بنادم يقلب على السبرديله؟ كيفاش بعدا السبرديله في الشدة ديالها ماشي ما تتكونش بحال الاخرى. شوف غير هاد ال Jumpman تحقق فيه مزيان، شوف هاد كيفاش مطروزه، شوف هادوك les détails الصغار هنايا، دوك الصباع ديال اليدين هنايا، السيوره ديال السبرديله هنايا تتشوفهم هنايا اللي في ال Jumpman اللي في هاد الرسمة هادي. تتشوف الا لاحظتوا تيكون مرسوم مزيان، خاصك تلاحظ مزيان، تشوف قرب ليه وشوفوا كيفاش داير. الاخرين هذوك ال fake تيكون معربز، بحال ما تلقاش عنده هاد الخرجه هادي ديال السيوره ديال هاد الصباط ديالو، ما تلقاش عنده هاد الصباع باينين مزيان، ما تلقاش هاد اليد دايرة مع الكره بحال هكا مزيان. تتلقاه الا شفتيه مزيان دير الفرق ما بين هكا وما بين ال fake تلقاه باين. تنجيو لسميتو هنا الخياطة، ضروري تشوف الخياطة كيفاش دايرة، شوف الخياطة كي رقيقه وشوف كي جاية parallèle نيشان مع التقطيعه ديال الجلد هنايا. دابا الجلد هاد الحدود هاد الحد هاد الزرق، شوفوا التقطيعه ديالو مع الخيط كيما غادي معاه parallèle نيشان، ما تكونش شي قلت لي فيه خارجه شوية ولا داخله. هذا عاوتاني هاد الخيط الثاني مع الخيط الاول تيكونوا جايين هنايا بجوج، حتى هما جايين parallèle. هنايا فاش تيتقطع هنايا هاد الخيط تيتقطع في واحد النقطة، ماشي تيجي داير، تيتقطع في واحد النقطة وتجي فوق شوية فوق هاد اللوغو ديال Nike، وتيجي وتيهبط هنايا تيدخل حتى لتحت السميله. لاحظوا عاوتاني عندنا الخياطة عاوتاني هنايا، هاد الجوج هادو غادي parallèle مع التقطيعه ديال الجلد هنايا، لاحظوها مزيان. بالنسبة لهاد الثوب هذا اللي كاين هنايا تيكون فيه تقريبا واحد نص سنتيم، وتيكون داير غادي حتى لقدام هنايا، كله غادي بديك 2 سنتيم، ماشي بحال ال fake بعض المرات تيجي هنايا غليظ وتيجي هنا غادي وتيرقاق هنايا ما تيبقاش يبان، فهمتي؟ عاوتاني نشوف الانسان هنايا الخياطة، ديما الخياطة تكون parallèle مع الجلد. بالنسبة للتقابي تيكونوا متقوبين مزيان وتيكونوا بحال بحال، تيكونوا كلهم نفس الكبر، ماشي تلقى وحده تقبه كبيرة وحده صغيرة ولا. بالنسبة للسميله تجي لهنايا، الا شفتي كاين واحد بحال شي مربعات، ها هما هنايا، الا شفتي هنايا مزيان كاين واحد structure هنايا، ها انت خيوطه خطوطه بحال المربعات كاينين هنايا، لاحظها مزيان. الا جيتي للسميله هنايا شوفوا هاد النايك كيفاش واضحة، شوفوا ديك R، لاحظوا على هاد ال R ديما في ال fake ما تتكونش واضحة مزيان بحال موك، تتكون باهته شوية وما ما مصايباش مزيان. لاحظوا هاد ال R اللي كاين هنايا شفتوها كي دايرة. شوفوا عاوتاني هاد سميتو هاد ال background هذا ديال هنايا، شوفوا كي داير، راه جاي فيه واحد المربعات وفيه واحد الخطوطه وجاي غادي هاكا جاي مايل الا لاحظتوا. ونفس هذا هو اللي كاين هنايا في الوسط هنايا، غير في هاد اللعيبة هادي، البلايص اخرين ما كاينش، كاين غير هنايا عاوتاني في هاد القنت هذا، كاين هنا وكاين هنا. لاحظتوا شوفوا المستر ديالو كيفاش داير. هادو تنهضروا دابا على سميتو ال régulier سبرديلات Jordan 1 العاديين. نشوفوا هنايا سميتو الطرزه ديالها هنايا كي دايرة، شوفوا الطرزه ماشي شي وحده هاربه، الحروفات تيتقراو كاملين. وهنايا هاد الكره ديال ال basket تكون مطروزه حتى هي مزيان، شوفوا الخياطة ديالها كي دايرة. وهنايا من التحت شوفوا حتى هي الطرزات هادو كي دايرين، عقلوا عليها مزيان، ولا شديتوها هاد المرة الاخرى ديروها قدامكم. ولاحظوا، خذوا كاع سكرينات من هذا وديروها مع هذيك اللي غتشريو وشوفوا واش باينة واضحة بحال ما هكا ولا لا. عندك هاد ال R هادي في التحت ديالها تتلاصق مع هاد ال D هذا، فهادوك ال fake بعض المرات تيكون مفارق، هاد ال R تكون ملاصق مع ال D، حتى في سميتو، حتى في الطبعة ديالها اللي شفتي في الكرتونه تكون ملاصقه. ما بيناش مزيان، ولكن تكون جاية هنايا وملاصقه مع هاد ال D هادي، R هي تتلصق مع ال D. بالنسبة للكرتونه، الكرتونه normalement ديال هذوك العاديين اللي ماشي special edition تيكونوا في يا اما في الزرق واما في الاحمر على حسب. وكاينين عاوتاني اللي كاين تيكونوا ال gris، ولكن هذوك ال gris خاصين من ديال 1985، هذوك ال OGs اللي كان اول وحدين خرجوا، غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد. بالنسبة لسميتو اللسان تيكون غليظ، شوفوا الخياطة ديالو كي دايره، شوفوا الخياطة ديالو كي دايرة. بالنسبة لهذه حتى هي شوفوا الخياطة ديالها كي دايرة. الاغلبية ديال سميتو يكونوا made اندونيسيا ولا فيتنام اغلبية. هانتوما تشوفوا كيفاش داير سميتو هذه ديالها. الا لاحظتوا هنايا راه مبريسي هنايا مزيان، وهنايا تحت من هاد سميتو راه كاين واحد ثاني مبريسي مزيان، تشوفوها راه كاين، ها هي كاينه هذه مبريسي مزيان، وكاينه تحت منها واحد اللعيبة، واحد الخيال، ها هو حتى هو. لاحظوا هذه اغلبية ديال الاخرين ما تتكونش مبريسيه مزيان. وبالنسبة لل code، ال code راه ولا تيتزور، يعني ما تديوش عليه تقول غادي نصورها وتخرج ليا في نفس اللون، راه تيتزور. بالنسبة لسميتو لهذه الفراشة، الفراشة قاصحة باش تجبدها، قاصحة ماشي هاد اللي بحال ما كتجي الطيارة، قاصحة باش تجبدها وتتكون غليظة، وحتى داك ال Jumpman اللي تيكون داخل تيكون مطبوع مزيان. شوفوا كيفاش دايرة الخياطة من الداخل، الخياطة ديالها من الداخل الا لاحظتوا ما كاينش تلقاش سميتو، تشدها غير السبر ديالها، غير شدها بشوية عليك وقلب مزيان راه تبان لك. شوف الخياطة كي دايرة من الداخل، هذه اللي هذه اللي طالعه من هنايا، شوفها كي جاية غاده مزيان. بالنسبة للتقابي هاد ال régulier هادو تيكونوا فيهم سميتو 7، 1 2 3 4 5 6 7 ديال التقابي اللي تيكونوا فيهم 7. لان بالنسبة للاخرين تيكونوا 8 هذوك ال OGs، انا غادي نشوفوها من بعد ان شاء الله وغادي نوريكم كيفاش. بالنسبة لهاد النجوم هادو اللي تيكونوا قدام، هادو راه نجوم تيكونوا واضحين مزيان، ما تيكونوش هكا عاد نجم نقاطي ولا شي لعيبات ولا. لاحظوا مزيان كيفاش تكون هادو النجمات تيكونوا واضحين بزاف. كما قلت لكم السميله هنايا راه تيكون فيها واحد المستر، ها هو راه جاي بحال خطوطه هكا، بحال مربعات واحد فوق واحد، عقلوا على هذه مزيان. بالنسبة للخياطه راه باينة. غنشوفوا دابا هذوك ال OG، هي حتى هي Jordan 1، ولكن الاولى اللي لبس Jordan، اول وحده لبسها Jordan في 1985، هي اول وحده خرجت واول وحده هذا لبسها. وكاين فرق ما بينها وما بين هاد العاديين هادو اللي تيتباعوا، اللي غتلقاو تيتباعوا ما تيكونش بهم هاد ال Jumpman. غنشوفوا دابا الفرق بيناتهم. هي هذه هي الاولى اللي لبس Jordan، هذه اللي خرجت في 1985. الا حتى شوفوا الفرق كي داير بزاف. غندير وحده قدام وحده ونشوفوا الفرق بيناتهم. هانتوما الا لاحظتوا بالنسبة لهنايا، هذه عندها هاد القنت هذا، هذه ما عندهاش. الا لاحظتوا هذه ما عندها، هذه جاية طالعه الجلد حتى للفوق. هنايا ما كاينش جوج انواع ديال الجلد، هذا جلد وهذا جلد. هنايا كاين غير خط واحد، هنايا كاينين جوج ديال الخيوطه، هنايا خيط واحد هو اللي ها. الا لاحظتوا بالنسبة لهنا للسميله، الا شفتوا هنايا شو هاد ال structure اللي كاينه في هاد ال structure اللي كاينه في السميله هنايا، شي كي دايرة ماشي بحال هادي. غنديرهم وحده حدا وحده، باش نديرو هادي مع هادي باش نشوفو مزيان. شوفوا هادي كي دايرة وشوفوا هادي كي جاية مربعات، وهادي شوفوا كي دايرة. الا لاحظتوا. شوفوا هنايا بالنسبة لهاد الطرزه، هذه ما عندهاش طرزه، هذه عندها سميتو تتكون مبريسيا لداخل. شوف فين جات الفوق، هذه لا، هذه جات لتحت. هذا هو الفرق ما بين 85 وهادو اللي جداد. هادو راه حتى هما راه vrai، ولكن خرجوا في 85. راه خرجت دابا، داروا ليها هذه ديال 2023، عاودوا هذه ل 2023. ولكن هكا كانت اللي كان تيلبس جوردن في 85، كانت بحال هكا، نفس التقابي، نفس، هي هي. هذه تجي مجموعة شوية على هاد الجديد. اذا شفتم هذا، هذه عريضة شوية من القدام على هذه. هذه فيها واحد اللبسه زوينة في الحقيقه. هذه القديمة لاحظوا سميتو، هذه فيها النايك هنايا، مكتوبة Nike Air، وهذه فيها Jumpman. وكاينين عاوتاني حتى هاد Jordans اللي تيكونوا limited edition special، تيكون فيهم الفوق ما تيكونش هاد Jumpman، تيكون بحال هذا، بحال هاد Nike Air. يعني الا شديتو شي وحده بحال هذه الا لقيتوها احتفظوا بها، لان من بعد تقدر تزاد في الثمن. الا درتو لها في StockX ولا شي حاجة تقدر تزاد في الثمن. وهاد StockX، القضية ديال StockX مازال غادي نهضروا عليها ونشوفوا كيفاش يقدر بنادم يربح الفلوس بالسبرديلات الا خلاهم تيكونوا غابرين شويه، وهذا يقدر يربح فيهم. هذه الا شفتوها كما قلت لكم، هانتوما شوفوا الفرق بيناتهم هنايا. هذاك عنده هذيك جوردن مكتوبة الفوق، وهذه مطروزه كاينه لتحت. هادو هو الفرق. هادو هما الجداد وهادو هما القدام اللي اول ما بدات بهم جوردن. نتمنى نكونوا سميتو تعرفتوا دابا على الفرق. شوفوا هنايا حتى هاد اللعيبة اللي قلت لكم اللي تحت النايك، هذوك الخطوطه، هذه ما فيهاش. هذه راه ملبوسه، راه ما فيهاش. فيها هذه بحالها بحال في الجناب ديالها هنايا، فيها نفس الديكور اللي كاين هنايا. وهذه شوفوا الديكور ديالها كي داير من الجناب. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. وبالنسبة سميتو، الا كان شي اسئلة على جوردن كيفاش تقلبها وهذا، مرحبا لينا ان شاء الله، وغادي نعاونكم ان شاء الله داكشي اللي عارف. نتمنى تكونوا استفدتوا، والى حلقة مقبله ان شاء الله. المرة الجاية غادي نشوفوا عاوتاني الدانك كيفاش تقلبها حتى هي مزيان كاع، الا جبتيها حتى للدار وتقلبها وتعرفها واش vrai ولا ماشي vrai. وحضيو راسكم، راه كاين ال fake بزاف، راه كاين fake تيدور والناس تقول original، ما تخافش الله وتتحلف. ان شاء الله الله يدير شي ديال الخير، لان ما باش تشري سبرديله شريها ب 1000 1200 درهم، وهذا في الاخر تلقاها مزوره، طالعه هي تدير عام 200 درهم ولا شي حاجه، راه عيب. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس، حتى الدرس الجاي ان شاء الله. شكرا، السلام عليكم.